بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيدة الوزيرة، السيدات والسادة النواب، يعقد مجلس النواب جلسة تشريعية تخصص للدراسة والتصويت على مشاريع قوانين والتي تهم مجالات مختلفة خاصة بالتعاون الثنائي وكذلك الدولي والقاري أساساً على مستوى إفريقيا. وعدد هذه الاتفاقيات 11 مع عدد من البلدان الصديقة والشقيقة، من بينها روسيا الاتحادية، اليونان، البرتغال، قطر، هولندا وإفريقيا. الكلمة للسيدة الوزيرة لتقديم مشاريع القوانين الخاصة بالاتفاقيات الدولية. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة النواب المحترمين، أتشرف بأن أعرض أمامكم اليوم عددا من مشاريع قوانين يوافق بموجب على مجموعة من الاتفاقيات التي وقعتها الحكومة، منها ما يتعلق بالعلاقات الثنائية مع عدد من الدول الشقيقة والصديقة، ومنها ما يدخل في إطار العلاقات متعددة الأطراف. وتهدف هذه الاتفاقيات إلى تعزيز الشراكات مع مجموعة من الدول في المجالات المتعددة، سواء في الميدان الاقتصادي أو القضائي أو الأمن الداخلي، وكذا في مجال البحث العلمي والبيئي. هذا ما يعكس بالطبع الإنجازات المحققة من طرف الدبلوماسية المغربية بخصوص تنويع الشراكات، تماشيا مع التوجيهات السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، وكذا التطورات التي عرفتها علاقاتنا الخارجية على المستوى الثنائي ومتعدد الأطراف. فيما يخص المستوى الثنائي، يتعلق الأمر ب8 اتفاقيات ثنائية تهم أساساً الفضاءين العربي والأوروبي. الفضاء الأوروبي نعرض أمام أنظاركم اتفاقية واحدة ومذكرة تفاهم واحدة مع دولة قطر الشقيقة في إطار الدينامية الإيجابية والمتصاعدة التي تعرفها العلاقات بين البلدين، حيث تم توقيعهما خلال الدورة السادسة للجنة العليا المشتركة المغربية القطرية في 5 أبريل 2016. المشروع الأول وهو مشروع قانون رقم 43/16 يوافق بموجبه على اتفاقية التعاون القانوني والقضائي. وبموجب هذه الاتفاقية يعمل الطرفان على تبادل المعلومات والخبرات وتشجيع الزيارات وتبادل المطبوعات والبحوث في مجالات القانونية والأدوات التشريعية النافذة، كما يشجعان عقد المؤتمرات والندوات والحلقات في مجال القانون والقضاء. ويتعهد الطرفان بالتعاون القضائي المتبادل بين الجهات القضائية في كل من البلدين في المواد المدنية والتجارية والأحوال الشخصية والجنائية. ويشمل التعاون أيضاً إجراءات التقاضي أمام المحاكم وفقاً للأحكام الواردة في هذه الاتفاقية. ويتعلق الأمر بالإنابة القضائية، الاعتراف المتبادل بالأحكام والقرارات القضائية، وتصفية الشركات، إضافة إلى تسليم المجرمين. المشروع الثاني هو مشروع قانون رقم 46/16 يوافق بموجبه على مذكرة التعاون في مجالات النفط والغاز والكهرباء والطاقات المتجددة وكفاءة استخدام الطاقة. تهدف هذه المذكرة كما أشرت إلى تعزيز وتطوير العلاقات الثنائية في هذه المجالات، خاصة فيما يخص تنويع الممولين والشركاء، وتزويد السوق المغربي بالغاز الطبيعي المسال، والمشاركة في الاستثمار في هذه القطاعات. كما يعمل الطرفان على إعداد المشاريع والبرامج وتبادل المعلومات والزيارات بين وفود البلدين، ودعم البحث عن التمويل الثنائي أو المتعدد الأطراف. بالنسبة للفضاء الأوروبي، لدينا 6 اتفاقيات مع الدول التالية. أولاً روسيا الاتحادية، هناك اتفاقيتين وقد تم التوقيع عليهما خلال زيارة صاحب الجلالة الملك نصره الله لروسيا في 15 مارس 2016.
ومن بين هذه الاتفاقيات لدينا مشروع قانون 22/16 الذي يوافق بموجبه على اتفاقية في ميدان تسليم المجرمين، وتروم هذه الاتفاقية إلى إقرار وتعزيز تعاون البلدين في هذا الميدان، وكذا الحد من الجريمة في جميع أشكالها ومن ظاهرة الإفلات من العقاب وفق شروط ومحددات متعارف عليها دوليا وتتوافق مع التشريع الوطني. كما تعبر هذه الاتفاقية عن تضافر جهود البلدين من أجل الحد من الجريمة المنظمة خاصة العابرة للحدود. المشروع الثاني وهو مشروع قانون رقم 41/16 يوافق بموجبه على اتفاق بشأن الخدمات الجوية، ويهدف هذا الاتفاق إلى تسهيل عمل شركات الطيران وتنقل المواطنين بين المغرب وروسيا، كما سيساهم بشكل غير مباشر في تشجيع المبادلات التجارية بين البلدين من جهة، وكذا الترويج للوجهات السياحية ببلادنا. ويحدد هذا الاتفاق الحقوق التي يمنحها كل طرف للطرف الآخر من أجل إقامة وتشغيل خدمات جوية دولية منتظمة، كما ينص أيضا على الشروط التي على أساسها يعين كل طرف مؤسسات نقل جوي لتشغيل الخدمات المعتمدة على الخطوط الجوية المحددة، ويضع كذلك المبادئ التي تحكم تشغيل هذه الخدمات، هذا إضافة إلى مقتضيات تهم السلامة الجوية وأمن الطيران. الجمهورية اليونانية لدينا كذلك اتفاقيتين، مشروع قانون رقم 16/17 يوافق بموجبه على اتفاق في مجال النقل البحري تم التوقيع عليه بالرباط في 8 شتنبر 2016، ويهدف هذا الاتفاق إلى المساهمة في تطوير النقل البحري الدولي على أساس مبادئ حرية الملاحة التجارية، وأخذا بعين الاعتبار المبادئ المنصوص عليها في القانون الدولي. كما يعمل الطرفان على تنمية التعاون في ميدان الملاحة البحرية وتشجيع تطور العلاقات التجارية والاقتصادية القائمة بينهما، هذا إلى جانب تسهيل إنشاء مكاتب تمثيلية للشركات البحرية في كلا البلدين. المشروع الثاني دائما مع جمهورية اليونان وهو مشروع قانون رقم 18/17 يوافق بموجبه على اتفاق التعاون في ميدان البحث العلمي والتكنولوجي، ويعمل الطرفان في إطار هذا الاتفاق على تطوير تعاونهما العلمي والتكنولوجي وإعداد وتنفيذ مشاريع مشتركة وتبادل الخبرات والمعلومات وغيرها من وسائل البحث العلمي. مع المملكة الأراضي المنخفضة لدينا كذلك اتفاق واحد وهو مشروع قانون رقم 80/16 الذي يوافق بموجبه على اتفاق التعاون حول المساعدة الإدارية المتبادلة في المجال الجمركي والموقع ببروكسل في 14 يوليو 2016. يندرج هذا الاتفاق في إطار تطبيق البروتوكول رقم 5 بشأن تقديم المساعدة الإدارية المتبادلة في المجال الجمركي، والملحق باتفاق الشراكة بين المغرب والاتحاد الأوروبي، وتنفيذا للتوصية بشأن المساعدة الإدارية المتبادلة والإعلان عن تعزيز التعاون في المجال الجمركي. ويهدف هذا الاتفاق إلى مكافحة المخالفات الجمركية عبر تبادل المعلومات بين المصالح الجمركية للبلدين من أجل تسهيل وأمن السلسلة اللوجستيكية والمساعدة المتبادلة من أجل مكافحة الاتجار في السلع المزيفة ومحاربة القرصنة وكذا تبييض الأموال. الاتفاقية الأخيرة فيما يخص اتفاقية ثنائية مع الجمهورية البرتغالية ومشروع قانون رقم 31/17 يوافق بموجبه على اتفاق التعاون بخصوص الأمن الداخلي وهو موقع بلشبونة في 20 أبريل 2015. ويندرج هذا الاتفاق في إطار تعزيز التعاون بين المغرب ودول الجوار المتوسطي خاصة في مجالات مكافحة الإرهاب والجريمة المنظمة ومكافحة الهجرة الغير الشرعية، بالإضافة إلى مكافحة الاتجار بالمخدرات والمؤثرات العقلية. وينص على تقوية التعاون في المجال الأمن الداخلي عبر تبادل المعلومات والمبادلات التقنية لمواجهة تفشي الظواهر الإجرامية، كما يتيح إمكانية تبادل الخبراء الأمنيين وتوفير الدعم المؤسساتي مع تبادل المعلومات بخصوص الممارسات الجيدة. على مستوى المتعدد الأطراف أستعرض أمام أنظاركم 3 اتفاقيات، اتفاقيتان تخصان إفريقيا وتتعلقان بصندوق إفريقيا 50.
فيما الاتفاقية الثالثة فهي تهم إنشاء المركز الدولي لتطبيق الحد من الانبعاثات الناجمة عن إزالة الغابات وتدهورها. بخصوص الاتفاقيتين المتعلقتين بصندوق إفريقيا 50 أود التذكير بما يلي. أولاً، أنه في سنة 2012 صدر عن رؤساء الدول الأفارقة إعلان برنامج تنمية البنية التحتية بإفريقيا يدعو إلى إيجاد حلول مبتكرة لتسريع وتيرة إنجاز هذه البنيات. ثانياً، استجابة لهذا النداء وبتشاور بين مختلف الفاعلين والمتدخلين، اقترح البنك الإفريقي للتنمية إنشاء هيئة مالية جديدة أطلق عليها اسم إفريقيا 50. عقد صندوق إفريقيا 50 جمعه العام التأسيسي في الدار البيضاء يوم 29 يوليو 2015 الذي حضره البنك الإفريقي للتنمية و20 دولة إفريقية مؤسسة لهذا الصندوق. فالمشاريع الاتفاقيات المعروضة فهي تهم الأولى مشروع قانون رقم 44/17 الذي يوافق موجب على النظام الأساسي لهذا الصندوق، حيث يحدد مجالات تدخله، وهو المساهمة في النمو الاقتصادي للقارة، المشاركة في تمويل وبناء وتأهيل وتحسين وتوسيع مشاريع البنية التحتية بشراكة مع المستثمرين الخواص أو العموميين. كما يهتم هذا الصندوق بتمويل مشاريع كبرى لها نفع هام وطنيا وجهويا في مجالات الطاقة والنقل وتكنولوجيا المعلومات والمواصلات والماء. الاتفاقية الثانية تتعلق بالمقر الاجتماعي لهذا الصندوق، حيث اتخذ البنك الإفريقي للتنمية في 2014 قرار إنشائه ووضع مقره ضمن هيئة كازابلانكا فاينانس سيتي، وتم اختيار المغرب لاحتضان هذا المقر بعد فرز طلب 9 دول أعضاء في هذا البنك، وذلك لخصوصية المغرب وريادته في هذا المجال ومكانته على مستوى القارة تحت قيادة الرشيدة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، إلى جانب المبادرات التي يتخذها المغرب على مستوى الأوراش التنموية بإفريقيا. آخر اتفاقية وهي مشروع قانون رقم 42/17 الذي يوافق بموجب على الاتفاق المنشئ للمركز الدولي لتطبيق الحد من الانبعاثات الناجمة عن إزالة الغابات وتدهورها، والموقع بباريس في 10 دجنبر 2015. جاء هذا الاتفاق في إطار انخراط المغرب في مجال مكافحة التغيرات المناخية والوفاء بالتزاماته الدولية. وتأكيدا لهذا التوجه، فالمملكة المغربية تلتزم عبر الانضمام والموافقة على الآليات والمواثيق الدولية ذات الصلة بمجال المناخ والمحافظة على البيئة. وسيمكن الانضمام من الاستفادة من الخدمات التي سيقدمها هذا المركز، لا سيما في مجال تقوية القدرات ونقل الخبرات الخاصة بمحاربة انبعاث الغازات، وكذا المساعدات المقدمة لإنجاز برامج ذات الصلة ولعب دور ريادي على مستوى القارة الإفريقية في مجال تشجيع المحافظة على الغابات والمساهمة في صياغة السياسة المناخية على الصعيد الدولي. تلكم السيدات والسادة النواب المحترمين الخطوط العريضة للاتفاقيات المعروضة على أنظاركم. وبهذه المناسبة أتقدم بالشكر الجزيل للسيد الرئيس والسادة أعضاء اللجنة الخارجية والدفاع الوطني والشؤون الإسلامية والمغاربة المقيمين بالخارج وكافة النواب المحترمين على مساهمتهم في القيمة، والشكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا للسيدة الوزيرة.